بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا أصدقائي. النهاردة إن شاء الله تعالى معانا حلقة جديدة من سلسلة تعليم القراءة والكتابة والإملاء، وهنشرح الألف اللينة الممدودة والمكسورة، وهنتعرف على معنى الألف اللينة وأشكال الألف اللينة في الكلمات، وأيضا كيفية كتابة الألف اللينة في آخر الأسماء. أولا تعالوا نعرف معنى الألف اللينة يا أصدقائي. الألف اللينة ألف ساكنة مفتوح ما قبلها، يعني هي ألف ساكنة والحرف اللي قبلها دايما مفتوح. أيضا يا أصدقائي لا يمكن الابتداء بها في الكلمة. ثانيا هنتعرف على أشكال الألف اللينة. الألف اللينة تأتي بشكلين أو صورتين. في وسط الكلمة شكلها ثابت، تأتي على شكل ألف ممدودة، والألف الممدودة بنسميها قائمة أو طويلة أو صحيحة، على شكل الألف الممدودة اللي هي زي حرف المد. وفي آخر الكلمة تأتي بشكلين، إما ألف ممدودة على شكل حرف الألف قائمة أو طويلة، وإما ألف مكسورة على شكل حرف الياء بدون نقطتين. طيب تعالوا دلوقتي نعرف امتى نكتب الألف ممدودة أو مكسورة واحنا بنتملى إملا. أولا هنتعرف على شكل الألف اللينة في آخر الأسماء. الأسماء عندنا في اللغة العربية ممكن تكون مكونة من 3 حروف أو 4 حروف أو 5 حروف أو 6 حروف. إذا كان الاسم مكون من 3 حروف بنسميه اسم ثلاثي. طيب وإذا كان مكون من 4 حروف بنسميه اسم رباعي، وإذا كان مكون من 5 حروف بنسميه اسم خماسي، وإذا كان مكون من 6 حروف بنسميه اسم سداسي. طيب تعالوا نعرف الألف اللينة في آخر الاسم الثلاثي. إذا كان الاسم مكون من 3 حروف نرجع لأصل الألف، هل هي واو أو ياء؟ إذا كانت هذه الألف واو نكتبها ألف قائمة طويلة أو صحيحة على شكل حرف الألف اللي هو ألف المد. طيب وإذا كان أصل الألف دي ياء نكتبها ألف مكسورة على شكل حرف الياء. يبقى إذا كان الاسم مكون من 3 حروف نرجع لأصل الألف دي، هل هي واو أو ياء؟ إذا كانت واو هنكتبها ألف ممدودة، وإذا كانت ياء نكتبها ألف مكسورة. طيب لحد دلوقتي يا أستاذ احنا معرفناش ازاي نكتب الألف دي امتى ألف ممدودة وامتى نكتبها ألف مكسورة في الاسم الثلاثي. هنعمل حاجة مهمة جدا، وهي اننا نجيب المثنى من الاسم ده إذا كان مفرد. تعالوا ناخد أمثلة على الكلام ده، زي كلمة رضا. هنجيب المثنى من كلمة رضا هيكون رضوان، أو ممكن ننطقها رضوان. هنا أصل الألف إيه؟ واو، يبقى نكتبها ألف ممدودة. مثال كمان كلمة هدى، هنجيب المثنى من كلمة هدى هيكون هديان، وأصل هنا الألف ياء. طالما أصل الألف ياء هنكتبها ألف مكسورة زي ما حضراتكم شايفين قدامكم دلوقتي. طيب كلمة كمان زي كلمة فتى، هنجيب المثنى من كلمة فتى هيكون فتيان، وأصل هنا الألف ياء فهنكتبها ألف مكسورة. طيب ده مع الاسم إذا كان مفرد. إذا كان الاسم جمع هنعمل إيه؟ هنجيب المفرد من الاسم ده، زي كلمة قرى، يبقى هنا أصل الألف ياء فهنكتبها ألف مكسورة. وزي كلمة رؤى، إذا جبنا المفرد منها هيكون رؤية، وأصل هنا الألف ياء فهنكتبها ألف مكسورة. طيب إذا كان الاسم أكتر من 3 حروف، اسم رباعي أو خماسي أو سداسي، هنعمل إيه في الحالة دي؟ هنكتب الألف اللينة على صورة ألف مكسورة
اللي هي على شكل حرف ياء بدون الرجوع إلى المثنى أو غيره. وانت مغمض على طول وبتكتب املة، إذا الاسم عدينا الحروف بتاعته ولقيناها أكتر من 3 اكتب على طول الألف هنا ألف مكسورة على شكل ياء. زي كلمة مبنى، تعالوا نعد الحروف مع بعض. مكونة من كام حرف؟ 4 حروف. يبقى هنا على طول وانت مغمض الألف هتكون على شكل ألف مكسورة. وكمان زي كلمة مصطفى، حروفها كام؟ لو عدينا الحروف هنلاقيها 5 حروف. يبقى طالما أكتر من 3 حروف على طول الألف هتكون على شكل ألف مكسورة اللي هو على شكل حرف ياء بدون نقطتين طبعا. وزي كلمة مستشفى، لاحظ هنا الألف اتكتبت على صورة ألف مكسورة لأنها أكتر من 3 حروف وده اسم. طيب إذا كان الاسم ينتهي بألف لينة قبلها ياء، يعني اسم أكتر من 3 حروف وفي الاسم ده ألف في النهاية وقبل الألف دي ياء، هنكتب الألف إزاي؟ هنكتب الألف اللينة على شكل الألف الممدودة وانت مغمض، اللي هي الألف القائمة أو الصحيحة أو الطويلة. زي كلمة دنيا، لاحظ هنا معايا إن الألف اللينة قبليها ياء وهي أكتر من 3 حروف، فهنكتب الألف اللينة على طول على شكل ألف ممدودة. وزي كلمة برايا، هنلاحظ الحرف اللي قبل الألف فيه ياء، يبقى هنا على طول هنكتب الألف على شكل ألف ممدودة اللي هي القائمة اللي هي على شكل ألف المد اللي احنا عارفينه. وزي كلمة عطايا، هنلاحظ هنا أيضا إن في حرف ياء قبل الألف الممدودة، فهنكتب الألف اللي على طول بشكل ألف قائمة أو ممدودة. ما عدا الأسماء دي زي كلمة موسى وعيسى ومتى وكسرى وبخارى، الأسماء دي نحفظها. وإن شاء الله في الحلقة الجاية هنشرح الألف اللينة في الأفعال والحروف. وبكده يا أصدقائي أكون وصلت لنهاية حلقتنا النهاردة، وكل حب وتقدير واحترام بشكركم جدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.